مشاهدي الاعزاء، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. اليوم السبت، يوم ديال المستملحات وتضحكوا شويه، ولكن نقول لكم واحد القضيه: اليوم غتضحكوا، اليوم السبت. غدا ان شاء الله ما غتضحكوش، غدا ما يكونش فيها الضحك. باش لكم واحد الحلقة غدا ما فيها ضحك، يمكن فيها شوية الدموع كاع براسكم. وضحكوا اليوم، غدا فرج الله، ياك؟ Bon. واحد السيد طولي، طولي عرفتوه، ذاك الطولي تيصوب الطوموبيلات، تيصوب الطوموبيل، عنده واحد الحانوت كبير في واحد couloir، تيسكن تما، داير الكويميله تما وداير داكشي داك الطولي، وداير شي طوموبيلات تيصاوبو. تيجيو دوك الطوموبيلات، لان جاو في واحد القنت شوية معزول، واحد الحي الشعبي، تيجيو هذوك الطوموبيلات عيانين، ديك cent 27، ديك 12، شي pick-up مضروبه، ماشي شي طوموبيلات. تيخدمها بوحدو، تيبغي يخدم مع حتى شي دري ما تيبقى ليه، حيت هو ديما ديما يخدم وشريبه، ديما خدم بواحد السبسي، كان شي جوين تيديرو وتيعاود يخدم، والكاميله تيديرها تما، سانطوفير سانطوفير ما سانطوفير، هكا عايش. كانت عنده واحد ال R4، هو دار فيها المسجلة ودار فيها داك الشيء وهذا شي بولات القدام، وهذيك ال R4 بقات تدقدق تدقدق، هو تيرقع فيه صوبه من قاد، ما بقاش معروفة واش رونو كاع ال R4 هذيك. لا شي تقولش منها الطوموبيل ما سميتها كاع، بدل هذيك الطوموبيل كاع، غيرها، ولكن ما بقى كيدير الموتور. ذاك الموتور عنده ديما خاسر، ديما خاسر، تكون عليه موتور، جاب موتور، تكون موتور، صافي ما بقات صالحه لوالو، بقات مرمية تما في واحد القنت. دايرها تيدخل لها تيجلس فيها في الليل، تيجي صاحبو تيهبط ال rideau، تيجلس في واحد ال parking تما هي حاطها، تيجلس هو شي صحابو كاع، عمرها لتحت بداك الخاوي ديال الشراب وداك الشيء تحت منها، او تيجلس تما تيضرب فيها الطاسه في الليل، تيشعلوا الشمعة ويجلسوا تما يشربوا ديما ديما ديما. واحد الراجل تما حداه في الحومه كان شرا واحد R18 رونو 18، كان شرا واحد الحاج، شرا ديك الرونو 18. شي مرة جابها صاب ليه شي bricole، صاب ليه شي bricole. قال لها الحاج: والله الا انا باغي ناخذ شي رونو 18، دابا انا بقيت بلا طوموبيل، نوجد الفلوس. بشحال خديتي هذه؟ وقال لي راه خديتها ب 6 مليون. اويلي، 6 مليون، 6 مليون، يا شتي. وما عنده 6 مليون، ما عنده لا 6 لا 3 لا 4 لا والو، عنده شي قد شي طوموبيل 5000 درهم ولا 3000 درهم، وما عندوش داكشي. وتيشوف ديك R18، تيشوف ديك 18، ديما تيشوف فيها. تيدوز سول الحاج: وكي داير الموتور عندها؟ تيقول لي مزيان، مزيانه، وان شاء الله لا كتب الله كذا غادي نشوف شي وحده. شوية شوية دات الشيء، ويولي يقول الحاج: راه وجدت الفلوس الحاج ولقيت وحده عند واحد خينا في سلا زوينه، ولكن باقي انا وياه على واحد 3000 درهم ما تفاهمناش. عاوتاني تيوز حدا الحاج، تيقول لها الحاج، تيقول الحاج: وفين زدتي مع درتي مع داك مول R18 اللي غتشري؟ تيقول لها: ودي ما تفاهمناش، ولكن لقيت فيها واحد عندها شي بلاصة la roue ما خداماش في الموتور، عندها شوية ديك السيلندر ديال الموتور ديال كذا تيبقى يخربق عليه. لقيت وحده بحال ديالك باقا نقيه، لقيتها في سوق الاربعاء عند واحد خينا، دار معايا، قال لي ان شاء الله كتب الله غادي يبيعها ليا. ليه؟ هو باغي يحماق رون 18 اللي شاف عند الحاج. واحد النهار رون 18 ديال الحاج تسرقات، شي واحد جا داها سرقها. قلبوا ما هذاك راه عند البوليس ما كاينه شي. جا الطولي قال: كيفاش تسرقات؟ قال لي: دخلنا عليك بالله، ياك تحط عليا حدا ال parking. قال لي: مشات. وين مشيتي؟ للكوميساريه. تعرف واحد ال inspecteur صاحبي في الكوميساريه، صاحبي، نقولها ليه، والله تنقولها ليه. انا بدا مشيت قيد تما، لا لا تنقولها ليه، هذا صاحبي، هذا جمي وعشيري، نقولها ليه، زعما يطلعها يطلعها. وبقى فيه مسكين داك الطولي، بقى فيه. ايوا واحد النهار داك دازت واحد السيمانة ولا داك الطولي تيقول داك الحاج، تيقول ليه: وتفاهمت انا مع داك مول رونو 18، راه عاود عيط لي داك من سوق الاربعة، غنديها ليه. دابا عطيتو العربون، سبقتو ليه، وقلت ليه بدل لي البنوات، راه تيبدل لي البنوات ان شاء الله وغادي نجيبها وداك الشيء وهذا وهذا. تيقول الاخر: الله يكمل بخير وليدي، حنا وليدي اخبارنا على الله، ما خلينا فين جرينا، مشينا على الجدارميه، مشينا لهنا، مشينا لهنا. واحد مرتو تاني مسكينه مشات عند الشوافه باش تشوف. وذاك الحاج تيجي تيعاود لي، تقول لي مشات من عند الشوافه. قال لي ولدي، قال لي جوج من الدرب، جوج من الدرب. تيقول لي طولي اواه جوج، شكون يكون هاد الجوج؟ يقول لي عالم الله. الشوافه ما تكذبش، قالت لها جوج، شحال هادي وما تيدوروا عليها جوج. هو شنو وقع؟ داك با الطولي من عجباتو الطوموبيل، جا واحد النهار الحاج يصاوب عنده، قال لها هاي خال الحاج، غير خلي الطوموبيل تما نسالي ونعطيها وقتها. الحاج خلي السوارت، مشى خرج على السوارت ديال الطوموبيل، وهو اللي غفل الحاج واحد الليلة parking، هاد الطوموبيل سرقها وجابها في الليل، دخل داخل الكراج عنده وسد عليها في واحد القنت، كراج طويل، سد عليها في واحد القنت تما ودوز عليها ال rideau، واحد ال rideau، واحد ال bâche عنده علىها تما وسقاها في الليل. هو مولف تيشعل الضوء تيبريكولي لداخل، الناس تيقول تيبريكولي، هو اش تيدير؟ تيهز الجهة ديال الطوموبيل. مشى ضرب لها واحد الصبغه مزيان، بدل لها شي parabole كان موجدهم، بدل البنوات كان موجدهم، تيحيد هادي بدل هادي، تيحيد هادي بدل هادي، بدل لها البلاكا. واحد الصباح لقى بحاج، قال لي وراه اليوم غتجيني الطوموبيل الحاج. قال لي اليوم ان شاء الله، دار معايا مع السيد غيجيبها لي مع الليل. هي قال لي وما لقيتيش ديك ديالك؟ والو كاع الاخبار لا والو. قال لك تيديهم اسيدي، كتب عليه واحد السيد الله اعلم، قال لك تيسرقهم، تيهبطوا من الشمال، تيديروا داكشي ال contrebande، تيديروا من ال contrebande تيديروا بهم. ولكن نسولك، واحد الدري صاحبي في الشمال، واحد الصباح صبحت R18 واقفة قدام الطولي، الناس يقولوا مبارك مسعود. جا عنده الحاج، هي هذه خديتي؟ قال لي خديت، لا باس بخير. الحاج شوف تبارك الله، كانت بحال ديك، بحال هذه تماما، ها الكوسانات ماشي بحال هكا، وبدا الكوسانات كاع دراسو هذا ما هذا. الحاج تيشوف وتيبقى يشوف، الاخر تيشوف، الحاج تيشوف، تيقول لك واش تي الحاج دابا 18 ديالك انت؟ كذا تيدور ما تيخليش يشوف الحاج. الحاج لا، الحاج يشوف، بحال حس الحاج ما عرفت يمكن هذه طوموبيلتي. الاخر الطولي راد بالو معاه. واخا الحاج دابا شك في الطوموبيل، تعرف الاخر ما عنده فلوس، ولكن بغى يدخل داخل في الطوموبيل، بغى يسوق الطوموبيل، بغى يشوف الموتور. قال لي حل لي الموتور اخر، حل لي الموتور، غاسل الموتور، بدل ال batterie، تيشوف جنابها، تيشوف كذا. الاخر زعما حيد كاع ديك البصمات اللي غتشبه لطوموبيلتو. الحاج واحد الليلة طاحت عليه واحد الفكرة ديال الجنون، قال ولدو شوف، سير عند الطولي، يقول لي با مريض بزاف، اجي دير السبيطار ادريسي، راه دير المستعجلات. الحاج دارها تجبد، مشى الاخر عند الطولي، قاطع يشرب مع شي رباعه. قال لي اجي، راه با قال لك اجي عنده دير السبيطار. قال لي مرحبا الحاج، لا والله نوض اخويا، جمع داك الشراب، سد ال rideau، نمشي. او الحاج ولا قال في خاطر الحاج يسرق لي الطوموبيل. قال لي الحاج، قال امشي مشي. مشى هو الحاج والو باس مريض. الله يودعك بنشتك كيفاش؟ لا اله الا الله. نقول لكم واحد الخرجه فكرتوني. واحد النهار كنا خدامين في estafette ديال البوليس هنا، في الطوموبيل تندورو في الليل. واحد خينا جالس، انا جالس اللور، واحد خينا، واحد الراجل الله يرحمه مسكين بالي الله يرحمه كان صيد، والاخر جالس حداه وانا جالس اللور. وذاك اللي حداه قال لي قول لي اخبارك ادريس؟ قال لي شكون ادريس؟ قال لي الجزار. قال لي ايه. الاخر تعرفوا صاحبه، قال لي مات. يقول اه ادريس. الاخر واقف فرق، قال لي دخلنا لك بالله فوقاش ادريس جزار؟ تلاقيتو. تعرف الكذوب ديالنا حنا، ما شي واحد ما تقول لي عاد سلمت عليه عاد كذا. قال لي مات اصاحبي، والله الا مات. قال دخلنا لك بالله، يا لطيف يا لطيف، فوقاش مات؟ انا مرض في الصباح دا ولادو مات. الله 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 الله، عاد كنت معاه صح، لا إله، ما مريض ما والو. ذاك التخربيق ديالك هذا. انا جالس اللور، انا عارف ذاك بوعلي ولدو خدام في الكارطون في واحد الشركة الكارطون، وعارف واحد خينا سميتو رشيد الفاسي، وعارف ديك خينا دخل لي ولدو الخدمه. وانا نقول له انا ما لقيت ما ندير، قلت ليه ابو علي خبارك ذاك رشيد الفاسي اللي في المعمل ديال الكرتون؟ قال لي ايه، مالو؟ مالو يا مسكين؟ لا اله الا الله وصافي. مالو مالو؟ قلت لي والو مسكين، هاد الايام كان جا عنده شي عائلة ديالو من فاس، جاو عنده ضياف، عرض عليهم الدار، تعشاو معاه وداك الشيء وضحكوا ولعبوا. قال لهم نعسوا عندي، باتوا عندي، باتوا عنده في الدار. الصباح ناض بكري، شوف قلت لي شوف صاحبي، حنا الدنيا كي لا اله الا الله وصافي. تيقول ايه، تيتسناني. تيناض بكري، مشى جاب لهم الشفاج وجاب لهم ملفاي وجاب لك شي كرواسه ديال الفطور، فطروا ومشاو في حالهم. قال لي، قلت لي صافي، مشاو في حالهم ورجع للدار وقال لي الهضرة كي دايره؟ هذه هضره؟ قلت لي بغيتي غيموت، غندخل لك ولدك الخدمه، تيتسناني نقول لي غيموت. قلت لي ولدك دخلوا الخدمة وانت سامع عليا، تقول لي باش تقول لي ومات. قلت لي ما مات ما والو، مشى جاب لي الشفنج وجاب لي ملفاي وراه فطروا، هو راه مشى للخدمة وراه ولدك باقي خدام وصافي. قال الهضرة هذه عندك، هذا كلام كي داير؟ قلت له شوف اصاحبي، درت فيك خير، تتسنى يقول موت، مالك؟ هي هذه. ادى با الحاج للسبيطار، با الحاج ركب لقدام واخا مريض. لا، تيقول له ولدو طلع اللور. لا، القدام القدام، ركب القدام. با الحاج غادي يساقي، تيقول الله، تيدور على ال tableau de bord، تيشوف ديك ال tableau de bord، تيقول ها يا وليدي يا وليدي يا وليدي قلبي الله. تيقول له اصبر الحاج، يقول الله، تيقيس في ال plafond ديال الطوموبيل، الله وليدي الله. الحاج هو يشوف واحد الشقة عنده في ال tableau de bord، واحد ال compteur عاقل عليها، وتيشد في ال volant، عارف واحد الجله كان صاب ولا واحد، يقول اه وليدي وليدي غنموت غنموت غنموت، اه وليدي. تيشوف يشد في ال volant وتيقلب، تيدير يدو تحت ال coussin، عنده واحد التقوى عارفه كانت في ال coussin تحت. الله، تيقلب وتقال الحاج، يقلب واحد الثقبه كانت ليه، وهذيك مشقوقه كانت عنده في الطوموبيل، هذيك البياسه ديال واحد المسمار، تيقيسها بيدو، الله الله، قلبي قلبي قلبي. تيحط يدو على الجاجه، تيشوف وتاكد بان هذيك طوموبيلتو. وصلوا للسبيطار، قال لي سير وليدي غير سير. قال لي لا والله غير سير نتسناك. لا لا والله ما تسناني. قال لي والله حتى تمشي، سير وليدي، حنا باقي ندوزو الراديو وندير هادي وندير هادي ونشدو طاكسي. ربي ما سير، حتى باك خدمتك في الصباح وصحابك تيتسناوك، حلف لك بالله تتمشي، سير اودي سير. مشى لي الطوموبيل، وانت با الحاج عيطوا عليا، انا معاك الكامل، راك بحال الوالد. قال لها سير. الاخر مشى با الحاج ويمشي لعند البوليس، قال ولدو شد طاكسي البوليس، شاد البوليس، قال السلام عليكم السلام، قال ما ودي واحد الطوموبيل عندي مسروقه، ها النمرة ديال الشكاية وانا لقيتها. قال لي فين؟ قال لي عند الطولي اللي حدايا، عاد داوني بها للسبيطار. الطولي جا وكمل مع صحابو ديك خياتنا، ديك يسكرو معاهم. الحاج مسكين، الله الا بقى فيا بالله وظريف هذا الحاج هذا مسكين، سرقوا لي طوموبيلتو R18 وزوينه كانت عنده صاحبي، انا صوبت لي شحال من مره. شفاره كي تيديروا مع الله، كي يديروا مع الله. حيت واحد كان معاهم كان تيعاود لي، قال لك من جا من السبيطار كيفاش تيهضر، كي غيديروا مع ربي، ديو سي الطوموبيل مسكين وكذا كذا. وما يوقف عليه البوليس، جاو الدراري la permanence معاهم la PJ في الليل، السلام عليكم السلام، بخير لاباس، اش تديروا؟ بليا وصافي. قال لي لا بغيتو نحيدو من نحيدو. قال لي لا، الله يسامح في هادو تيشربوا معاك، غنوضوا في حالكم، سير نوض انت جيب من الاوراق ديال السياره. كاينين؟ فين هما؟ كاينين؟ فين هما؟ عندي في الدار، انا جيبهم. مشاو مع الدار وخرجوا، ها سيدي، جابوا لهم الاوراق ديال الطوموبيل. يلا عنده واحد ال carte grise اللي فيها النمرة ديال داك الطوموبيل اللي عنده شي طوموبيل ديال شي R18 اخرى مخربق ليها، دبر فيهم عند شي واحد la ferraille، carte grise مخربقه، داير فيها النمرة ديال ديك الطوموبيل، البلاكه اللي داير، وشد واحد l'assurance ميت. قال لهم انا لقيتوني غنقطعو غدا، عاد شريتها. هزوه داو الطوموبيل وداو الحاج وداو. اش قال؟ شوف اسيدي، وصلونا لعندكم وغادي نهضروا. او طولي تيقول با الحاج قول بس، تيقول له ودي صافي البوس خدموا خدمتهم، قول بس با الحاج اسيدي ما كاين باس، نوصلوا ال permanence ونهضروا. هزوهم البوليس داو الطوموبيل داو. هو جاي قالك fourgon، تيقول لي با الحاج تصور شي حاجة ولا شي ولا كذا، انا راه مولاها نجيبو لك، مشيت من عنده. تقول له ولدي ما كاين حتى شي حاجه، نوصلوا تما ونوري البوليس كلشي. جابوا ال permanence، با الحاج قال لهم الله يرحم باك، شالو واحد pile في الطوموبيل، هذه سيدي عاقل عليها، هذه عاقل، هذا المسمار صوتو، هذا انا اللي درت، انا اللي درت. خويا تيقلبوا الشاصي ماشي واش نمره الشاصي. الاخر دابا سرق، ما عرفش يخرق الاوراق، ما عرفش يبدل دوك النواع، ما عرفش، وخلى بزاف ديال الحوايج تيبينوا الحاج بانها ديالو. ديال يا سيدي هذه طوموبيل، حلو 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 هذه حلو هذه. ايوا قالوا اش قلت يا الطولي؟ قبح الله الفقر، الصراحة قبح الله الفقر. نديرو حديدان نزو به، وانا هاك الطوموبيل تسرقتها لي وانا ديتو للسبيطار. ها الله بالي انا ديك الساعة نقول لي ما نديكش، ولكن جاري ما عندك ما دير. انت ديتي السبيطار، سرقتي طوموبيل R18، سرق لي طوموبيل وداها. وشدو مسكين ضربو بعام ونص، خداو ليه الطوموبيل داك الطولي. قال لي واحد الدري باقي في ذاك الدرب، قال لي ذاك الدرب، قال لي وحده واحد الجامع راه تيودن تيمشي يجري، زعما راه ذاك ال tôlier الشفار راه ولا تيصلي، غادي يصلي. لا، الصلاه، الله بدا تيمشي يجري، ماشي باش يغفر رضا، باش يغفروا لي الجيران، يقول دخل سوق راسو. هذه وحده اخرى، واحد البنت واحد الليلة عيطوا علينا، قال لك سيدي واحد الشفار دخل لواحد الدار premier étage، والما موالين الدار ساقوا الاخبار، خرج واحد الشرجم، شد واحد القادوس قديم، دوك القوادس اللي كانوا ديال السيما، قادوس تيهبط الماء من السطح تيهبطوا للزنقه، ما تشتا وداك الشيء. شد فيك القادوس مع دوك الديور قدام، تهرس به القادوس هو يطيح، طاح تهرس من رجليه، دايرن به ولد الدرب ولد جيرانهم. جينا حنا وصلنا، السلام عليكم، السلام، السيد مهرس داير بين الناس. واحد خينا هو مهرس، واحد شنق عليه، رجليه باينة مدوره، هو شنق عليه، تعرضنا رجليه وشنق عليه. وكنت كيدير انتم دابا اطلق منه، ولا خفنا يهرب الشاف، وحتى اطلق منه اش غيهرب؟ قلنا ليه كيف قال لك انت؟ قال لك اخويا طلعت نسرق، طلعت تسرق؟ اه طلعت نسرق. وعائلتها دايرين بيه خوتها وحكايتنا غا الساعة تيقول ليه انت راجل، انت صاحبي تسرقنا حنا جيرانك. وقال لهم كاتب الله طلعت تسرق. ومنين طلعتي؟ طلعت نسرق. ومنين طلعتي؟ طلعت من القادوس، وقلت هبطت من القادوس. ما يمكنش هاد القادوس، ما كنتي طالع اللي واعرة هزك القادوس، وما كنتي غتهبط اللي سهلة تهرس بك. وانا كنت تخربق علينا انت. قلنا لنا شي حاجه؟ قلنا لي لا. وكيفاش وقع انت؟ قال لك وسمعنا هنا البيت ديال اختي، سمعنا شي حركة وداك الشيء، دقينا عليها كانت ساده، قلنا لها حلي البيت، سمعنا قراف، السرجم تحل، دخلنا عند البنت، السلام عليكم، السلام، البنت جالسه. كيفاش قال لك يا بنتي؟ كيفاش قال لك؟ ناعسه. زيدي. المهم كنت ناعسه هنا في الفراش، زيدي، وتخلي الشفار وما كي خوتك قال لك اسمعوا غير الحركه، ما غوتيش امي ابا. تخلعت انا، ما قدرتش نهضر معاه ونقز من نخرج من الشرجم. قولي كان داخل عليا الشفار، واش بقيتي تيدير؟ كان داخل وانتم باقيين فايقين. ايوا والدرب هنا عقنا القضية فيها ان عزلنا ذاك خينا. مشيت مع انا واحد البوليسي في l'ambulance، تيقول لي سي خراز، انا راه ماشي شفار، انا كنت داخل عندها، هي حلت لي الباب، طلعت مع الدروج، دخلت عندها البيت، تنبغيها، نبغي نتزوج بيها، ولكن خوتها دابا غيقتلوني، قولوا شفار، خليوني شفار، الله يرحم. بغى يبقى شفار، ما قادش يقول كان مع ختهم، وانا عاقل ديك ختهم، ديك هضره تهضر، تنقول ليه صافي، يقول لي ما انا البنت تنبغيها ودخلت انا عندها وما سمعت خوتها، نقصت من الشرجم، لا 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 لا، الله يرحم والديك، شفار شفار. ومسكين واحد ما بين الشفار وخوتها، خوتها وارين. خلنا في السبيطار تما، قال لك السيد غينعس، غادي نعس في السبيطار، وتبعوني جوج من خوتها. بعد خينا بعدا مسلم عليه، عنده واحد اليد قدا قدا، الشيخ لاباس بخير كذا، ناري هذاك نشدو، اه والله تيقتلو تما بالله. ايوا قلت له شوف الله يرحم باك، ما تجيب اختكم la permanence، هذا راه بقى هنا غيعسوا ليه البوليس، جاب اختكم la permanence ديال المحضر ديالها. جات اختها، قلت الاخر تسنى واخا برا تسنى، ودابا نعيط لكم المحضر، راه كبيرة هاد البنت باش تعاود بوحدها. كيفاش وقع لك اختي؟ انا كنت ناعسه ناعسه ومشى على الضوء، داركم باقيين فايقين؟ ايه الناس راه باقيين، ما 3 الصباح ولا. ايه زيدي. ودخل عليا الشفار، دخل من الشرجم. ايه قال لك انت ناعسه، كنت تغوتي، وداركم علاش بقاو تيدقوا الباب مسدود؟ قلت له شتي، هو راه قال لي كلشي. شنو قال لك؟ قال لك هو بغى يتزوج بك وبغى يخطبك وهادي، وهي تبقى تبكي. قلت له ايوا ولاش طلعتي انت مع الدروج؟ وهو اللي طلع مع الدروج، بقى تابعني، بقى تابعك، دخل للبيت. ايه بقى تابعني ودخل معايا للبيت. ما قلتيش لي انت طلعي؟ قلت لي لا. ومن سمعتي صداع خوتي قالوا شكون ما شكون، سمعوا الباب مسدود تقرقيب، نقز بوحدو، ما قلتيش تهرب والباب مسدود، تقول حلي حلي، راه خوتك شاكين فيك، حنا شاكين فيك، حنا لا قلنا شنو قتلوك في هذه الليلة هذه. هو راه بقى في كلمته، قال صفار، وتخيري واش تقول لي طلعتو ولا شفار؟ قلت يا خويا الله يرحمه تقول له شفار. ما ويخطبك من دارك. قلت لا لا لا، خوتي قتلوني. يقول خطوبه باقا تنقرا، خوتي ما تذكرهمش، ما تقولش خوتي. لا لا لا، ما بغيتش يخطبني، ما خطبنيش خويا، غير خليه شفار. قلت له بغى يمشي للحبس. قلت له واش بغيتي ندير ليه؟ علاش هو طلع؟ قلت له انت طلعتي، حليتي الباب، طلعتي مع الدروج. والله يرحم الوالدين. وحنا في هذه القضية هذه، وحنا واش غتقول لهم راه طلعاتو خصهم، غتاكل قتله وغتولي فيه في المشكل. هو ولد حومتهم، راه عارفين ان خوته غير دقوه. غتقول لهم شفار، شفار عوج هذيك شفار، ما عرفت كي دار. عنده لي محاولة السرقة وصافي، محاولة السرقة بأنه والله حاول يطلع وتهرس داك الشيء، وداك الشيء اللي درناه. والغريب، ماشي الغريب، ما هو جميل، الصباح جاو العائلة ديال الاخرين تقول ودي واخا بغى يسرق الله يسمع عليه، حنا جارنا وما عندنا ما نديروا ليه وكذا، وبغى يدير التنازل، داروا ليه التنازل. ومشيت عنده للسبيطار باش نتصنت ليه على داك، تنقول راه داروك التنازل. تيقول لي واش قلت لي بابا خراز؟ تنقول ليه صافي هذا مع بغينا ديال بغى يتزوج. غادي يقول ولي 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 ولا لا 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 لا، ولا خو صاحبي، خو صاحبي يقتلني، لا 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 لا، انا بغيت تسرق، صافي الله يرحمك بغيت نسرق. وخرجت القضية طريفه ليه. واحد البوليسي، واحد البوليسي كان ظريف ظريف و serviable، ويجيو الناس يعطيهم وقت يهضر معاهم ويتكلم مع شي واحد. لازم سول قدام ال commissaire بغى شي حاجه. وانا تنأيد بحال هاد البوليس هادو، لك بحال هاد البوليس، الدرك، المخازنيه، القياد، لا كذا. تصنتوا الناس اش تيبغيو يقول لكم. راه البوليسي اللي مزيان هو اللي تيجي عند شي واحد تقول السلام عليكم، تقول السلام، تقول شي حاجة تيقول ليه كذا كذا، تشرح ليه ويوريه وينبهو ويوريه انه البوليس تيخدم. surtout دابا ولات الشرطة المواطنه، خصو يخدم المواطن ويهضر معاه ويتكلم معاه ويجاوبو. ما بقاش داك البوليس ديال بكري، اش عندك الشريف، بغيت كذا، سير اخويا شو ليه، سير بعد ليه. لا، جاوب البوليسي وهضر مع المواطن وقول له شنو بغيتي وعطية ودنيك صغالي صغالي اش تيقول لك، انك انت راك مواطن بحالك بحالو وتتخلص من الضرائب ديالو. عطية وقت. واليوم surtout دابا كما قلنا الشرطة المواطنه، مابقاش هذيك تاع بوليسي ديال بكري. وهذا البوليسي كان بكري مسكين، كان هذا البوليسي مزيان و serviable وكذا وكذا، مع انه كان الشرطة القضائية، كان عنده واحد المركز مزيان، كان مزيان بزاف. واحد النهار جا عنده واحد الشمكار مدوز حبس مزيان، جا عنده قال لي انا ابغي نهضر معاك با الحاج، انت راك في عود الوالد. قال لي يلا قول. قال لي المهم انا راه عييت ذاك الحبس وديك دوزنا اللي كتب الله، وبغيت نتزوج هاد بنت عائلة تا هي مسكينه حطت راسها عليا، وبغيت نتزوج، غنساكن مع الوالده، غانا الوالدة بغيت نتزوج بها وندير وليدات، ولكن بغيتك تشرفني. حومه ساكن في واحد الحومه زوينة هذاك خاينه، واحد الحومه غاومه. قال لي بغيتك تشرفني وتجي معنا تما. قال لي ودي انا ها شوف الحاجة يحضر قدام الناس غتطلع لي قيمتي تما في ذاك الدرب، ما عندي المحاسيد وبنادم داير عليا. ذاك الحاج مسكين عاود واحد صاحبو في قال لي يلاه نمشيو عندك، خلينا نديرو فيه الخير في سبيل الله، ودابا دار عقلو وكذا وكذا. ما يمشي وما يلقاو نديرو واحد الكيطون، واحد point noir، واحد حومه كحلة، ها هما هذا على خوه، هذاك الحومات المعروفين. هو يجي من وصلوا عليه، جاو في الليل، دخلوا زعما جايبين معاهم مساكن شي cadeau، سكر داكشي، دخلوا مرحبا با الحاج. الاخر شرب، بقاو شرب، نوض عليه روينه. ها الحاج هو بادا، غنبوسك راسك الحاج، والد ديالي، زيد تفضل، والده والده اجي، ها هو l'officier PJ هذا عبد تعاود هذاك السيد عارف قلت يديرو تعاود لينا. هو حنا permanence مدنياني جالسين la permanence، ما تقدرش. الحاج راه مشى لتما، مشى الحاج تما جلسوه. الاخر هو تيقدم ليه بدا ديال العسا، غا هما الدراري الحباسه اللي عاد خرجوا عشرانو في الحبس جالسوا داكشي. تيجي يتقدم لي صحابو تيقول له مصطفى راه عنده واحد la plainte، ولكن غيقدم راسو. مصطفى قدم راسك للحاج، والله recherché يا با الحاج، قدم راسك ليه الحاج. ولا حاط فين ولا فاطمة اجي بنادمه تعالي سلمي على با الحاج، مرحبا بك، راه اتى با الحاج. نوض عليه الصداع على ذاك با الحاج. وذاك البوليسي قال والله ينعل بو عرس هذا كاع. هما تيشطحوا ذاك الشطح ديال كلشي سكران تيشطحوا. الحاج حفظك با الحاج، وليدك انايا راه من ديك الشدة الاولى ما بقيتش شديت با الحاج، شديت والو الاولى. صافي. الحاج غا تيشوف، غا هما كلشي شاد الروج تيشربوا وتيشوفوا، يعني في طاح في هاد الليله، بغا يدير الخير. وتجي عنده ديك ام ديك خينا، قالت لي: الله يرحم والديك الحاج، هضر معايا، طلع العماريه. قالت: انا ما طلعش في العماريه، انا مزوق عليك. جا عنده، قال لي: اجي نهضر معاك. جلس، قال لي: اسمع، انا جيت عندك وشرفتك وكذا. قال لي: اطلع في العماريه. لا با الحاج، داكشي العماريه ما عنديش. يا ودي الله يرضي عليك، طلع العماريه، كاين الناس. والحاج، شتي العماريه انا ما نطلعش فيها. قال لي: ما طلعش، غنمشي في حالي. ويلي با الحاج، شوف، غنطلع للعماريه صافي، ولكن داكشي ديال التمر والحليب، توكلني تمره نوكلها تمره، هذيك التصاره ما عندي ما ندير بها، انا ما باغيش داك الديكور. قال لي: ودابا غير تبع هادشي ديال العرس، غندير لك تمره في فمك، دير لك تمره في فمها وشرب الحليب باش ربي يحن عليكم. ما عنديش. لا، شوف با الحاج، العماريه ولا ديك الحليب، الحليب راه ما نديروش، ونبقى نوكل انا مراتي قدام بنادم هنايا، تنوكل عروسه انا كدا، وجهك تبقى مغطي، ها شتي كي درت لها الغطاء، بنادم يبرقق. قال لي: غازيد هاد العروسة اللي دبرت عليها نيت. هذاك الحاج مسكين شاف القضية عنده ولات la permanence تما، ما بقاش عرس، هذا سكران، هذا تيجي عنده بكاس في يديه. با الحاج، واخا ديك الشده، واخا ضربتيني انت با، هذا يقول واخا قدمتيني المحكمه، راك الوليد انت. والاخر جالس حدا هذاك العريس، تجلس حدا العروسه؟ لا، جلس حدا با، حدا الحاج. جيبوا انتم العروسة هنا، اجي جلسي حدا باك ولا مجلس حدا العروسه. داك الشيء شوف شويه، الاخر شاف تاعي، قال لي: شوف، راهم عيطوا عليا الدراري، عيطوا لي la permanence، انا غنمشي la permanence، خليني نمشي. قال لي: لا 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 لا، عندنا تدخل، انا دابا راه كدا هذا ودوخو. قال لي: انا علموني دابا باش غنمشي، خليني نمشي. قال لي: شوف، عشاك يوصلك la permanence، والله توصلك la permanence. ذاك الحاج ستة طوموبيل تمشى في حالته، ما جاش عندنا la permanence، في حالته لدارو. هذاك السكيري، هذاك المسخوط، صيفط شي واحد، حنا في la permanence جالسين، هو صيفط واحد، خياتنا جايين، السلام عليكم. جاب واحد كذا في واحد الطوموبيل، الشاف لاباس؟ الحاج كاين هنا؟ قلنا لي: لا، ماشي permanence، ما خدامش معنا. المهم هذا عشاء هو راه من عند دريس، صيفطوا لكم. قلنا لي: تبارك الله. والحاج راه ما كاينش. قال لك: خذوا العشاء، الماكلة ما تطردش، لان الماكلة ما تطردش. الله يجعله مبارك مسعود. في كاين هاد العساد، حنا كنا عارفينه، ايه بلادك تما، اه مزيان، العرس غيدوز زوين ان شاء الله. الدراري انا قلت لهم: شتي هاد الليلة بقاو فايقين با، شوية شوية غتشوفوا هاد العساس غيخرج منه. عارفين ديك العراس. مشاو هادوك، بداو تياكلوا. الحاج في عيطوا عليه، قال لي: واش غتجي؟ قال: لا ودي ما كاين ما نجي، صافي، لا الله يخرج الدينا بخير. لا، قولها لينا بعد. يلا، واحد estafette ديال البوليس خارجه، خدامين هما كاع ما فراسهم الحاج كان تما ولا فراسهم داك العشاء تما. دازوا لذاك العرس، تيلقاو العرس شي واحد المدابزه صحيحه تما، المدابزه صطاف ما طاف. وهذاك العريس ضرب واحد خينا بموس، بغا يبرزطهم ويضربهم موس. هزو ذاك المضروب، عيطوا l'ambulance، هزو ذاك العريس، جابوه العريس. جا واحد جوج مع سكرانين، جا العريس تما l'ambulance داخل عندنا، السلام عليكم، مكتفينو. انت اخويا، عيطوا على با الحاج، عيطوا عليه، هو كان معنا في العرس، والله العظيم كان معنا. الحاج اجي اجي الحاج، هذا برزتنا، تيعاود با الحاج، حيت هو قريب ال commissariat ساكن. هو يجي مسكين ذاك الحاج بالجلابه، ماش كاين با الحاج. ها انت تشوف، ها طعامي تاكلوا فيه، يديروا لي ال menottes. ها انت شوف البوليس، طعامي عاد صيفط لكم، تشوف ذاك التفصيل تما، ها هما ما كنتي هذاك التفصيل، ها صيفطوا لكم وديروا لي ال menottes. حشومه، والله تاع حشومه. وهذاك الحاج تيقول له: اجلس الارض. ولا با، شتي العرس كيفاش داز؟ ياك كنتي معانا، ياك شتي العرس كيفاش داز؟ رحبت بيك وجلست كبا الحاج وكذا، ودابا كاع دير العرس، العريس غتدخلوا الحبس. يلا، هو محيح وسكران وما بغاش، ذاك الحاج هي ما يسكت فيه. وقالنا: شتي شنو غنديرو؟ نتوما les permanences، دبر راسكم مع هذا السيد هذا. مشينا للسبيطار، لقينا اخر واكلها في يدو مزيان، تيخيطوا فيه. داك هو سكات، قلنا: والله ما نتفارق معاه، بالله ما تظلمونيش انايا، ما تظلمونيش، واحد دا لكم العشاء غتظلموني. شوف هاد العشاء فين ولا، ومنقص منقص من هاد العشاء اللي صيفط لينا. ولا جابوا هذاك، خلاوه تداو، جابوه دخلوه، والعريس هو سكران كحال ضرب بوس، دخلوه. واحد صحابو تما جوج جابوهم، دخلناهم، دخلنا ديك الرباعه كامله. وذاك اش تيهضر ذاك الشبكان. وكلوا عشايا ودخلوني للحبس. ياك هذه رجوله، هذه ياك رجوله. والله العظيم ولا هبطت لهم ديك الماكلة اللي كانت تما، ديك الماكلة اللي على صداع، هبطوا، قلنا هبطوا، جمعوا لهم شي حاجه، عطيهم ياكلوا، غير عطيها لهم مناقص كاع. واش درتي لنا الحاج؟ مشيتي عندهم في هذه الليله، تيقول لنا الحاج وانت بكتاب الله وقلنا نديروا فيه خير. وهذاك الحاج داك الضوء طفى ديال داك القيطون. مشينا لتما لقيناهم سالاو، دوك الكوامانجيه مساكن، قال لك شي كمانجي ضربوه، مشى في حالته. واحد النهار تلقى واحد العرس بالقصيري، وذاك العرس دار واحد الحومه ما فيها ما يصلح. الناس كلهم مزيانين، ولكن كاين بعض الحومات اللي راك عارفين ما يصلحش فيهم الناس، راك عارفين ماشي الناس ما فيهم ما يصلح، شي شباب تيكون عوج سكيري وداك الشيء. وداك السيد انا جا عندي في النهار قال لي انا غندير العرس. قلت له صاحبي زعما تما ردني خايبك تيديروا في شي دار ولا في شي حاجه، خصنا البوليس يقوم معاك انت الليل كامل تما جوج صطافيطات. قال لي لا لا، وليداتي راهم تما ولاد الدرب تاهم معاونيني كامل الله يرضي عليهم. قال لي غير دير الحفلة ديالك، حنا وليداتك حنا نعسو معاك. تعاود لي واحد الدري كان تما قال لك يلاه الكمانجه دار القيطون دار، طيحوا القيطون يطنط، وليت نشوف انا السلسلة بيضاء صغيرة تما ضربوهم تما. الحمد لله دابا اللي ولاو هاد القاعات ولاو هاد الديور تيديروا فيهم، ما بقاوش دوك العراسات ديال الزنقة كانوا تينوض فيهم مشاكل مشاكل مشاكل. واحد القضيه، واحد المستملحه هي الاخرى نقولها لكم، وهذه وقعت في العائلة ديالي والله العظيم. واحد ولد خالي قالوا لي غنمشيو للعروبيه غيتزوج. ديك الساعة يلاه دخلت للبوليس انا وكانت الوالدة باقا حيه، ومشينا عند العروبيه، العروبية عروبيه كاملة بكامل اوصافها. مشينا للعروبيه، ذاك ولد خالي غيتزوج. لما وصلنا حنا لقينا واحد المشكل واقع. قلنا لهم شنو؟ قال لك اودي ذاك ولد خالي مشى يجيب مراته من الدوار اللي غيتزوج منها، ومن مشاو داو بيكوب باش يجيبوها، امهم قالت لها والله بنتي ما تمشي في البيكوب، تمشي في الطاكسي، جيبوا الطوموبيل ولا طاكسي، ما تمشيش بنتي في البيكوب. قال لها ودي راه تركب هي والعريس القدام مع داك الشيفور ديال البيكوب. قال والو بنتي جيبوا الطوموبيل، اما يجي طاكسي يديها ولا تجي طوموبيل يديها. بحال الثقافة كاينه في العروبيات زعما الطوموبيل والطاكسي، ما تجيش في البيكوب مع داك الشيء. هذاك ولد خالي طلع لي الدم، قال لي والله العظيم انا غادي نمشي، ما شفتوش العروسة ما بغاش نمشي. قال لي والله العظيم بالله انا ما غنجي لا طاكسي لا بيكوب، غنجيبها على موطوري، موطوري تركب ورايا على الموتور وتجي. اوديها العار ما العار، عنده واحد الموتور هو. قال لي والو على الموتور، على الموتور، موتور موبيلات حمراء كانت باقا جديدة شاريها هو في ذاك الوقت. انا قلت للوالده صافي خليهم يديروا اللي بغاو، يمشي على موتور يمشي لا كذا يمشي لا كذا براسو. تنقول انا شوف نمشيو في طوموبيلتي انا نمشيو نجيبوها. تقول لي والو اول خالتي تدخل سوق راسك. انا المراة اللي تضحك عليا وتقول لي نجيب طاكسي وما تبقى تفهم عليا، ما خصني ما عندي ما ندير بها، صافي ما عندي ما ندير بها، انا موطوري. هز داك الموتور مشى عندهم، بقينا نتسناو فيه ومشى وجا مركب العروسة اللور. تخيل شوف مركب العروسة اللور، العروسة شاده فيه مسكينه وشاده واحد الباليزه في يديها، ودير واحد الخنشه قدام ديال الطحين مع الطحين والزرع، ودير حولينا، حق الله العظيم حولي صغير، دير حولينا وجا دخل وسط الدوار بالموتور. ويلي قال لي هو هبط، قال لي انا راجل ماشي راجل، هبط الحولي تقريبا شي 3 كيلومتر جيبها. العروسة اللور مسكينه شاده فيه واحد الجلابه وشاده فيه، عروسه باقا دريه صغيرة مسكينه، ودير حولي هنا ربط رجليه. ما عرفت كيفاش كانت ما عرفت كيفاش السيده، كيفاش دايرة ديك السيدة مسكينه معنقه، يمكن شاده حتى ديك الخنشه ولا ما عرفت شاده معها الحولي ولا ما عرفت كيفاش، وجاي ودخل وسط الدوران. قال لي راجل ولا ماشي راجل؟ عاد جاو عائلته بواحد الكروسه تابعينها من تك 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 تك، بقاو لا ما هادي لا تصالحوا ما تصالحوا. قال باش توريهم الرجوله، مشيت قلت لهم اما تركب معايا على الموتور والحولي اللي غتجي من عنده بركبه وباليسه تهزها، والشيء الاخر اللي بغى يجيبو يدخل الخدمة راه جابوه في كروسه نوري واش راجل. وجابها على الموتور هز حولي من هنا رابطو داير الجهة. والله عمري ما شفت ذاك المنظر، كون بغى يديرها شي واحد بقول انا نديرها ولا تنتقلب ما نعرفش نسوق انا حولي هنا والعروسه وداك الشيء. وجابها دخلها ودخلها تما ما بغاش تنسى ليا. امي مسكينه الله يرحمها كانت زعما مصرفينها لابسه الجلابه تما العروبية تلبسوا غير واحد الزاره، هذاك الغرب عندنا. تيلبسوا الزاره، تيديروا هكا، تيديروا ديك واحد الدفينه هكا، تيديروها ولا فوطه ولا ما. ومي لابسه جلابه، زعما جات من المدينه، ومي دايرة النقاب العصريه. وبغاو يديو ديك الهديه، ما عرفت فين غيديوها، غيديروا بالغياطه، الغياطه غيديروا وسط الدوار. ركبوا داكشي اللي جابوا، ديك الخنشانيت ديال الطحين، شفت ولا داكشي ولا السميده ولا ما عرفت، ماشي قرب السكر، شي كسوه شراوها، شي شربيل وداكشي. وانا بقيت واقف مع الرجال، امي زعما بغيت الله فيها، ركب واحد ذاك تيسوق الكروسه، يلا طلعي طلعي الحاجه، طلعي. طلعت شدت واحد القصبة فيها شوية الصوف، فيها واحد الراية خضراء، الراية بحال ديال ليبيا، رايه خضراء. يلا يلا الغياطه بداو، وديك الرسول جرها واحد البغل، حاجاكم، جرها بغل. امي راكبه قدام، يلا زاد داك البغل ديك الرويضه، الكروسه كانت في حفرها، يلا زاد البغل طاحت امي، طاحت. الله الله، انا دي امي، علاش ركبتها؟ ما صعب هاد الكروسه، دارتها هي الفوق صعب. الله، هزوها هزوها، طلعوا هذا. اودي في غطلعي امي، صافي خليني، صافي ما غنمشيش. طلعي، بقاو عليها، والله تطلعي. وتا ما سولها واش مهرسه، واش طاحت، واش كذا، والله تطلعي، والله تتركبي. وعاودوا ركبوها تما ديك البلاصة وتيهزوها. امي قالت لك صافي خليني، لا امك هي اللي تهز الاعلام هي. وركبوها تما وعاوتاني بقات شاده في داك الرخيص. الارض بارك معها صاحبي، داك اللي صيق ولا الاخر صيق ما عندك امك، خبط طيح معاه ودا بوليسي مالي فيها، وداروا بها وجابوها. امي حتى جلسوا الناس جالسة عندها تقول لي خاصك اذا مشينا دينا للطبيب، هاد الجهة هادي هاد العدوه، ديك الجهة تخبطت عليها، تقول لي هاد العدوه وهاد الكتف هاد طاحتها. تقول لها ولكن ما وقع لها والو، والله ما وقع لها حاجه، حيت واحد الوقت نوضوا تيضربوا تيشطحوا ويتبع ليا تديرها. امي دخلت، لا ما بقى لها كتف لا عدو ولا خدامه تشطح دير فيها واحد الشطح. الله يرحمها مسكينه، ما بغيتش تشطح ذاك النهار، تشطح ما شطح مع ديال المدينيين وبغات تقددهم وما عرفاتش، وبقات تدير تا امي تقول لي نوض نوض، صافي غنوض جلسي. نتمنى من الله الليلة تكونوا ضحكينا شوية وكانت ليلة زوينة وتضحكتوني معكم. الله يعطيكم الصحة والله يخليكم ليا. وغدا ان شاء الله، الحلقة ديال غدا ان شاء الله ما غنضحكوش فيها وما فيهاش الضحك، وتسناوها ان شاء الله مع 7 كما العاده. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.